Bonjour عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. جيناكم اليوم بوصفه la purée، وصفه سهلة وتجيك la purée تاعك فيها واحد البنه وذوق مدهش. نروحوا لطريقه التحضير، بسم الله. نقيو البطاطا تاعنا، نقطعوها، نحطوها تطيب في الماء والملح. كي تطيب البطاطا تاعنا في الماء والملح، نخرجوها من الماء تاعها ونضيفوا لها من الماء اللي كانت غلت فيه، نضيفوا لها نص كاس تاع ماء. نرحيوها، وبعد ما نرحيوها نحطها في كاسرونة، نضيفوا لها فنجان حليب ونخلطو مليح، نضيفوا لها زوز حبات جبن، نضيفوا لها نص ملعقة كبيرة زبدة ونقصوا لها النار ونخليوها تتجمر. راح تجيكم فيها واحد البنه وتجيكم بقوام كريمي، تشكلها كما تحبي. نروحوا لطريقه تحضير la sauce تاعها، بسم الله. La sauce اختياري، اللي يحب يحضر la sauce بالمرقاز، اللي يحب يحضر la sauce بالكبده، اللي يحب يستعمل ال thon. نروحوا لطريقه تحضير la sauce. نحتاجوا بصل مرابي، طماطم مصبره، ثوم مرابي، زيت، شوية دجاج، فلفل اسود. نقليوهم مليح على نار هادية، نمرقوهم، نضيفوا لهم عكري وراس الحانوت، نخليوهم يطيب la sauce تاعنا. كي يطيب la sauce تاعنا، نفتفتو الدجاج ولا نحمروه، ونحطوا البطاطا تاعنا ونحطوا فوق منها la sauce. ما بقى لي غير نقول لكم bon appétit. ما تنساوش تدعمونا بتستفادوا معنا في وصفات متنوعة واقتصادية وتحليات. ما تنساوش تدعمونا ب les commentaires و les j'aime و abonnez في القناة. اللي عنده اي استفسار يخليه لنا في commentaire، اللي عنده حاجة حابنا نطيبوها له يخليها في commentaire. سلام.